لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم حبابنا اللي يحبونا ونحبوهم داخل البلاد وخارج البلاد. معاكم خوكم مراد في الإعادة إن شاء الله ديما كاينة إفادة. les amis المشاركين الأوفياء المبتدئين بدون إطالة، لنا عودة جديدة وعودة قوية. تنساوش خاوتي راكم في المدرسة، oui مدرسة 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 بمعنى الكلمة، حبة من حبة وكارهة من كارهة. كاينين بعض من الناس كيسمعوني نقول مدرسة ديال المحاساسية، لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. خويا تحب تتثقف ادخل خويا العزيز، راك تشوف الحاجة اللي عمرك ما شفتها. بسم الله نبداو على بركة الله، نبداو على بركة الله. هذا ال midi تاع ال serin تاعنا حنا غني على التعريف، وراح نكوبليه مع ال femelle هادي. الله يبارك ما شاء الله، serin تاع موزمبيق، القوة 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 القوة، يا القوة تتكلم. وكي تدخل للمدرسة يا أخي راك تتعلم. الحمد لله عمري وعدتكم وخلفت الوعد، قلت لكم هو كاين جديد. واني قاعد نكوبلي في أنواع الهاجين، وهذا كوبليتو قدان خطرة. و la femelle هادي تاع ال serin موزمبيق راكم شفتوها، درتها مع ال serin مع ال chanteur d'Afrique مع الطارة فنزويلا مع طائر النعار، درتها باه تبدل femelle مع انواع يا انواع. اي ماهيش حاجة سهلة، واللي يقول سهلة قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. نعتوا لنا كيما قاعدين نعتوا لكم، وكي نقولوا مدرسه تخرج علينا باذن الله. تنساوش خاوتي تبعوا الفيديو برك، ربي ان شاء الله هاني راح ندخلوه ونشوفوه مع بعضنا. اول خطره اقسم لكم بالله، اول خطره اللي راح ندخلوا معاه ونشوفوه مع بعضنا. بسم الله بسم الله، الله يبارك ما شاء الله. ها كوبلاها. انا قلت لكم خاوتي قوة القوة تتكلم. كي تدخل المدرسة بربي ان شاء الله وشي هو راك تتعلم. مدرسه مدرسه خويا عليا تا خويا مينو، هذا cadeau ليكم. بسم الله هاي وين حاضنا. كاينه حاجة برك حبيت نقول لكم خاوتي، femelle هذه كيما قلت لكم اني كوبليتها مع قداه ال mâle، وباه تبدل femelle مع انواع من les mâles راهي ماهيش حاجة سهلة. والحمد لله اول حاجة واش نقول، هذا توفيق من الله. وانا من اني نسعى كما قلت لكم خاوتي، ما ندخلش لجوجل نهز المعلومة من جوجل ولا ندخل نقرا الكتاب تاع الاجنبيين، لا. كي تدخل يا اخي هذا هو الكتاب، ونكتبوا التاريخ بحروف من ذهب ونخليو بصمة. تنساوش فيديو هذا يشهد علينا ويقعد باذن الله، يقعد التاريخ، واحد ما يقدر يمحي التاريخ هكذا خاوتي. وانا كيما قلت لكم دركا وليت نكوبلي انواع تاع les midis. سنا ندكو يدينا نعاودو نجبدوها كيما عودناكم، سنا نجبدو من هنايا. بسم الله بسم الله بسم الله. وهكا خاوتي انا يعود بالله كلمة انا، راكم تعرفوا العقلية ديما les femelles نحب ندريسيهم ونجبدهم. oui ماهيش ساهله باه دريسي femelle تاع serin كيما هكذا وتبدل لها les mâles. دعيونا معاكم برك خاوتي، وعدنا نخافوا من العين، والعين الحق والعين الحق والعين الحق هكذا خاوتي. راني قاعد نكوبلي في انواع تاع ليه الهاجين، وكاينه النتيجة. وكيما قلت لكم ربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله كاين وقت، وكل وقت ووقته، كل وقت ووقته. ربي ان شاء الله كي يوصل الوقت نعطيكم الحوايج اللي عمركم ما شفتوهم. اصلنا نجبدوها. بسم الله بسم الله بسم الله، نقدموها بالعقيله. وهذه هي الصورة تاعي. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. قولوا الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. بربي ان شاء الله ال midi تاعها تاع ال serin هذه تاع موزمبيق راني كوبليتو مع femelle بيضاء، ومكوبلي درك بعدا مع بعضهم. درك نوري لكم الفيديو، راني درت الفيديو. انا ديما كي نحب نكوبلي كوبليه مع بعضهم. بربي ان شاء الله كي نخلص منها ونخلص هو يكوبلي مع la femelle، راني حطيتو مع ال femelle البيضاء هذيك. كي ان شاء الله نكمل وتكمل هذه بربي ان شاء الله. نزيد نوعدكم ونزيد نكوبليها مع ولدها بعد بربي ان شاء الله، باذن الله باذن الله. دعيونا برك. ها وين هو ويحب يكوبليها، قبيح قبيح بزاف، حب يكوبليها بالقوة. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. خوتي كيما قلت لكم قولوا بسم الله، الله يبارك ما شاء الله. ها وين هو، ها وين قاعد يكوبلي في la femelle، هاكم قاعدين تشوفوا خاوتي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كاينه حاجة برك، نتوما عليكم بالدعاء وحنا علينا بالجديد. بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله كاينين فيديوهات، كاينين فيديوهات جايين، وكاين فيديو راني préparé فيه تاع طرف فنزويلا، راني زدت كوبليتو مع femelle واحدة اخرى باذن الله، باذن الله عن قريب نشوفوه باذن الله. كملوا برك الفيديو هذا ان شاء الله يعجبكم. والحمد لله هاكم قاعدين تشوفوا صوره غنية على التعليق هكذا. مش نديرو فيديوهات باه نديرو فيديوهات، وانا الحمد لله ما نديرش فيديو فيه 3 ثواني، لا، كي تدخلك تفرج الشريط وبان ندير لك فيديو هذا يا اخي اي صعيب، اي صعيبة، بان نبدل لك نخدم لك ب les femelles تاع الخلا و les mâles تاع الخلا، اي مش حاجة سهلة هكذا. خاصنا ها وين زاد كوبلا la femelle ولدها هكذا. ما تنساوش خاوتي بارطاجيو la vidéo وين بلاصة في les pages المضاف، كثرونا بالدعاء، كثرونا. انا واش نقول لكم، ما نسحق والو، نتوما عليكم بالدعاء وحنا علينا بالجديد الطبيعي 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 الطبيعي. ما تنساوش بالرقصات، الكركم الكركم الثوم والبصله والطبيعي، وهاكم قاعدين تشوفوا في الطبيعي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.